أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. شهر رمضان شهر الجود والإحسان، والنبي عليه الصلاة والسلام كما في حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه كان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود من الريح المرسلة. فينبغي علينا أيها الأحبة اغتنام هذا الشهر العظيم وتفقد أحوال الفقراء والمساكين والاقتداء بهدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والبذل والعطاء، فإن هذا الشهر شهر عظيم، والعبد في ظل صدقته يوم القيامة. والله جل وعلا قال: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. فأحث إخواني على البذل والصدقة والتقرب بالإحسان والجود، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان ندي اليد صلى الله عليه وسلم وسخي النفس صلوات الله وسلامه عليه، كان ينفق إنفاق من لا يخشى الفقر. ولهذا ذكر إن أحد السلف ابن شهاب الزهري رحمه الله قال: إنما الصوم إنما هو قراءة القرآن وإطعام الطعام. فعلينا أيها الأحبة أن نتفقد إخواننا المعوزين والفقراء والمساكين، وبخاصة من لهم حق القرابة علينا كالأقارب والأرحام، فهم أحق من أن يتفقدوا وأن يسأل عنهم عن أحوالهم، لأن هذا الشهر هو شهر الجود والكرم. وفي رسول الله صلى الله عليه وسلم لنا أسوة عليه الصلاة والسلام: لقد كان لكم في رسول الله أسوة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فإذا كنا نرجو ثواب الله وما عند الله جل وعلا، فعلينا بالاقتداء بهدي سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لاغتنام الخيرات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا والله أعلى وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد.